بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم البنات، السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة يا ربي، ومرحبا بكم عندي مجددا في مطبخ ام تاج الدين. صحة مولودكم حبوباتي، عواشركم بالصحة والهنا، كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم مجمولين مع la famille ومع احبابكم ومع كامل الناس اللي تحبوهم ويحبوكم. Voilà حبوباتي، بديت معاكم la vidéo تاع اليوم ب les commandes اللي كانوا عندي. هذو هما les commandes البنات، خدمتهم غير quelques clients اللي عزاز عليا برك، ما حبيتش نرجعهم parce que كل عام يخدموا عندي الطمينه تاعهم. وهذيك la commande اللي شفتوني نخبي فيها في ال sachet، هذيك وجدتها لتاج الدين باش يديها معاه l'école الحفلة. كيما على بالكم كامل في les crèches في les écoles كامل داروا الحفلات تاع المولد النبوي الشريف، وانا كنت وجدت هذو كامل la veille، وجدتهم كامل في الليل. يعني كنت عجنتها غير الديكور اللي ديكوريتو عفوا مع صباح. Voilà كانت طمينه، كنت درت الرفيس تونسي البنات. الطمينه تاعي بزاف بزاف بنينه، بشهادة les clients تاوعي كامل يحبوا الطمينه تاعي. هذاك الرفيس التونسي الوصفة تاعو راهي في القناة. وهذا الديكور البنات جديد درتو في الطمينه في ذو les boîtes transparentes، درت لهم حلوة الترك ودرت لهم هذوك les dragées من تحت باش تبان الديكور تاع الطمينه. ولهنا تاجو كنت شريت له هذه اللبسه، كنت مع الحشيره تحوست له كامل باش نشري له هذوك تاع الطهورات هذوك اللي لبسوهم لهم. كيما على بالكم بلي تاج الدين طهرتو كي كان صغير bébé، ما عندوش هذوك الحوايج تاع الطهارة، رحت باش نشري له ايبا ما حبش يلبسهم. دوك نوريهم لكم لاني مصورتهم لكم في الصورة المصغرة. Voilà هذيك هي اللبسه، ما حبش يلبسها، قال لي ماما تاع الشيوخه ما نشريهاش. كي ما درت له باش يشريها ما حبش، يبا شريت له هذاك الجبادول، كان بابا هو اللي خيره له. المهم البنات الحشا تاعي كان طبق الشموع، اللي الوصفة تاعو ثاني راهي في القناة تاعي وصفه الشموع. على بالكم باللي الزوج تاعي ما يحبش les pâtes في الليل، سما درت له plat خفيف، حاجة خفيفة برك. والسهره كنت درت العوامه، درت تحلية تاع الشموع، درت الصمصه تاع الشوكولا والرفيس هذاك التونسي كيما كنت خدمته commande، خليت شوية. هذا ما كان البنات. قلت لكم طاجين الشموع هذاك غير بال poulet haché و morceau تاع الدجاج. عبالكم باللي الدجاج راه بزاف غالي، وصل عندنا حتى 62 الف الكيلو، والله غير يحليل الزوالي. المهم ربي يكون مع كل واحد ان شاء الله. كنت درت سلطة تاع الفلفل وشنو ثاني، ايه درت omelette frites، omelette درتها على شكل طورطه باش تعطي كما يقول لك لمسه في la table تاعنا في طاولة العشاء، بتكون حاجة مميزة هكا باش نحيو بها ذكرى المولد النبوي الشريف. ولا هنا تخالف الاراء البنات، كاين اللي داروا كاين اللي ما داروش، يعني كل واحد هو حر. لهنا كانت في السهرة كان طلعت لوستي، قعدنا شوية قصرنا، تاج الدين جبد دربوكه مع بنت عمتو، قصرنا شوية وضحكنا ولعبنا. وفي التالي تاع السهرة كانوا شافوا مسلسل ولا فيلم الرسالة. Voilà فيلم الرسالة، قلت لكم مسلسل، روحي على المسلسل. فيلم الرسالة البنات اللي لازم نسمعوه، كل مناسبة دينية لازم نشوفوه. الزوج تاعي لازم يسهر معاه 3 تاع الصباح يشوف ذاك الفيلم تاع الرسالة، وما نكرهوش منه، شايفينه شحال من خطرة بصح ما نكرهوش. لهنا هذا اليوم الثاني رحنا عند دار الأهل تاعي، عند ميمتي وعند بابا. كنا درنا العشاء كيف كيف انا ومرت خويا، وجدنا كيف كيف. كانت يما جات عيانه مسكينه، كانت عند الوالدة تاعها ماني مسكينه راهي مريضه، صافي كانوا دايرين داله هي وخالتي، ربي يقدرهم ان شاء الله. كنت انا طيبت تريده، ومرت خويا دارت خضرة sautée، légumes sautés باللوبيا، لوبيا sautée، زروديه، البطاطا، les escalopes ماريناتهم و et la crème برك. لهنا ما صورناه لكمش اللي داتو ريها، معليش خياتي. لهنا هذه الصامصه الرفيس التونسي كنت انا ديتو، يعني درنا شوية شوية وسهرنا عند كما يقول لك عند الوالدين، محلاها لما ان شاء الله. مرت خويا تقاسمت انا ومرت خويا هكا وفرحنا بابا مسكين اللي كان عنده شعال ما رحناش عنده تلمينا. على بالكم باللي كما يقول لك كل واحد. وظروف والله غالب كيما كنت حله الحانوت مع خدمتي وكاع والله ما كنت نروح. وزيد الزوج ما داش congé هذه الخطرة، سما كان la plupart خدام. voilà لهنا البنات عاودت وليت لكم غير الطاولة تاعي. نزيد نقول لكم البنات باللي انا اللي راني ندير les vidéos، ريها مثل هي بقرايتها، ريتاج كيف كيف مثل هي بقرايتها. ça fait que obligé البنات تحتم عليا الامر اني انا اللي نتعلم وحدي. voilà ولا هنا بطبوطاتي رانا لحقنا الى نهاية الفيديو. هكا نكون بارطاجيت معكم شوية مقتطفات كيفاش جوزنا المولد النبوي الشريف. نقول لكم في امان الله والى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.